أجمل شعور ممكن تحسه بحياتك هو ثقة أهلك فيك وبقدرتك. امبارح كنت عم أحكي مع والدتي وعم حاول فضفض، عم أحكي لها إنه في كتير أفكار براسي، بس حاسس إنه تركيزي مشتت، وصح عندي الطاقة الكافية لإني أعملهم، بس حاسس بشوية ضعف بالتركيز. سكرت ورحت على النادي ورجعت لقيتها بعتت لي هي الرسالة، بعتت لي رسالة وحدة فقط: بكرة رح تلاقي حل لكل شيء. وصدقا صدقا لما قريت هاي الرسالة حسيت بشعور القوة والثقة بعمري ما حسيت فيه، وحسيت انه قد ما كان الموقف صعب او المشكلة كبيرة رح حلها طبعا بعد هذا الكلام، لان ما عاد في مجال اني ما حلها. وكفيت التمرين بكل طاقة وبكل سعادة، لانه صدقا اني اوصل لهي المرحلة من ثقة فيني وبقدرتي وبالايجابية اللي انا فيها، هاد شيء بكفيني لحتى اني اعمل اي شيء بالحياة مهما كان صعب ومهما كان في تحديات. حبيت شارككم واحكي لكم هذا الموقف، ممكن تتحمسوا وترجعوا تعيدوا النظر بكتير شغلات، خصوصا بعلاقتكم مع اهاليكم مع اخواتكم، لان العائلة هي المصدر الاقوى والاكبر للطاقة بكل حياتك. وسلامات.